السلام عليكم. فيديو وصفة النهاردة بقدم فيه واحدة من أشهر الأكلات المصرية وهي المسقعة. تختلف من بلد لبلد، بس أنا النهاردة هقدمها ليكم على الطريقة المصرية. ازاي بوحدة بتنجان وكم حبة بطاطس نطلع أكلة غنية جدا وكمان شهية جدا. تابعوا معايا الفيديو للآخر، بس قبل ما نبتدي في الفيديو متنسوش اللايك، واللي بيشوفني لأول مرة متنساش يعمل اشتراك في القناة ويفعل زر الجرس على الكل. ويلا بينا نشوف هنعملها ازاي. جبت واحدة كبيرة كده من حجمه يعني موجود متاح عندكم. انا كان عندي كبير، استخدمت واحدة كبيرة تعادل حوالي كيلو من البتنجان. المقدار اللي انا بتكلم فيه النهاردة يكفي من 4 ل5 اشخاص. تمام. بتنجان طبعا يفضل ان احنا نقشره، خصوصا لو في اطفال هياكلوا من المسقعة. بعد ما قشرتها كلها بالمنظر ده، ابتديت طبعا عشان هي قطعتها بالنص. بعد كده ابتديت اقطعها الى شرايح متوسطة السمك، لا رفيعة ولا تخينة. خلصت كل كمية البتنجان بتاعتي، هنقلها على حاجة واسعة يعني هوزعهم بالطريقة دي، وهبتدي ارش فوقيهم شوية من الملح عشان يبتدي ينزل ميته، ويساعدني كمان ان هو ما يشربش زيت مني اثناء القلي. كمان استخدمت معاها وحدتين كده متوسطين من البطاطس، قشرتها قطعتها حلقات متوسطة برضو السمك. هسيبها برضو في مية علشان خاطر اللي اتفرغ من النشا بتاعتها، اتخلص من النشا بتاعها، وكمان ما تتغيرش لونها. في حلة غير قابلة للصق او قابلة للصق ايا كان. نزلت بحوالي تلت كوباية من الزيت، وكان عندي بصلتين كبار مبشورين او مفرومين فرم ناعم. نزلت عليهم كده بعد ما الزيت سخن كده شفاف جدا، كده بنص كيلو من اللحمة المفرومة. انا هنا مش هستخدم نص كيلو اللحمه المفرومه كله، انا هنا بستخدم ربع كيلو بس. كنت محتاجه هعمل وصفه تاني، فمحتاجه فيها لحمه مفرومه معصجه، فقلت اعملها كلها مره واحده. لكن انا هنا هستخدم ربع كيلو من اللحمه المفرومه. قلبتها كده كويس جدا على نار متوسطه لغايه ما ابتدى البصل يميته، كمان اللحمه تنزل الميه بتاعتها، يتشربوا كل الميه. بعد كده كل ده من فتره لفتره، يعني كل دقيقه بنقلب علشان ما تتحرقش من تحت. نزلت بمعلقه صغيره من الفلفل الاسود ومعلقتين صغيرين من الملح، هقلبهم وهطفي عليهم النار وهسيبهم على جنب. بس هفضي برضو الحله بتاعتي دي، هفضي منها اللحمه المفرومه، وهستخدم تاني علشان اعمل الصلصه بتاعت المسا كوبايه من الزيت في نفس الحله، وكمان بصلايه صغيره مبشوره جدا بالمنظر ده. اول ما تدبل هنزل على طول بمعلقه كبيره من الثوم المفروم، هقلبها تقليب مستمر حرصا ان الثوم بيغير بسرعه. اول ما يبتدي يغير لونه هنزل بمعلقه كبيره من الكزبره على طول، وهقلبها برضو تقليب مستمر. ولو خايفين من الخطوه دي ممكن نهدي النار شويه. هغطيها وهسيبها تغلي. اول ما تغلي بالمنظر ده ههدي النار، وهضيف نص كمية اللحمة المفرومة، لان احنا قلنا هنستخدم نصها اللي هي 250 جرام من اللحمة المفرومة. هحط نص كده، نص الكمية، والنص التاني هشيله للوصفات الباقية. حطيتها كده قلبتها، وهسيبها دقيقتين برضو على النار، وبعد كده عليها النار وارفعها من على النار. نيجي بقى للخضار بتاعنا. عشان نقلل كمية الزيت في البتنجان ومنخلوش يشرب زيت، ضروري جدا بعد ما نسيبه شوية عليه رشة ملح، ان احنا نغمسه كده قبل الدقيق، نديله مسحة كده من الدقيق قبل القلي. ده يعني مش هيخليه يشرب زيت معانا، وكمان بيديله طبقة مقرمشة من بره. هاجي هنا الزيت بتاعي بعد ما سخنته وبقى سخن كويس،
هنزل بحلقات البطاطس بالمنظر ده، يدوب دقيقتين 3 مش اكتر، لان انا مش عايزاها سوا كاملة، لا انا عايزاها نص سوا، نص سوا، وهرفعها على طول. شايفين لونها؟ لونها لسه مازال ابيض بس طرية من جوه شوية. هرفعها من الزيت وهنزل البتنجان اللي انا مسحته بمسحة من الدقيق بالمنظر ده، مفيش دقيقة، وهقلبه على الناحية التانية لانه بياخد لون بسرعة، وانا برضو مش عايز احمره على الاخر، انا برضو نص سوا. بالمنظر ده، وهطلعه مش على مناديل، مصفى كده علشان لو في اي زيوت تنزل منه من خلال المصفى. اجيب الصينية او البايركس بتاعي، هبتدي احط من الصلصة بالمنظر ده من تحت كده الاول. انا هنا خلي بالكوا الصلصة ما كنتش يعني مش حاطه ملح ولا اي حاجة، سبتها لان هنظبط دلوقتي الملح بتاعها. حطيت شوية كده في الارضية، بعد كده هحط طبقة من البتنجان، هنا بقى هظبط الملح بقى بتاع المسقعة. هحط شوية من رشة من الملح فوق البتنجان اول طبقة، بعد كده هديها الطبقة التانية من البطاطس. بطاطس بحبها تبقى في النص، والترتيب يرجع ليكوا على فكرة. في ناس بتحب تحطهم كلهم كده في قلب بعض وتنزل عليهم بالصلصة واللحمة المفرومة، في ناس بتحب ترصها زيي. بعد ما صيت البطاطس اديتها برضو رشة من الملح، وهرجع اضيف شوية من الصلصة باللحمة. بعد كده هضيف الطبقة الأخيرة اللي هي البتنجان، بجد طعمها بيبقى شهي جدا جدا جدا. ودي المساعدة، هخلص طبقة البتنجان وبرضو رش الملح. بعد كده هنزل بالصلصة واللحمة المفرومة بالمنظر ده، هوزعها بطريقة متساوية. بعد ما بخلص بدخلها الفرن لدرجة حرارة 200 ل 220 لمدة من ساعة الا ربع، من 45 دقيقة لست بالظبط. مهم تبقى تاخدة الوش بتاعنا الجميل ده، شربت كل الصلصة وما فيهاش اي صلصة خالص ولا اي مية نازلة من الخضار بتاعنا بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. انا بقطعها كأني بقطع كيكة بالظبط، بجد من اطعم والذ الوصفات للمسقعه. اللي هيجربها هيدمنها ومش هيبطل فعلا يعملها. منقذه برضو للايام دي، بتنقذني في الايام اللي بتبقى زي دي. سري مش مكلفه، كل اللي هنحتاجه من اللحمه المفرومه. ده كان فيديو وصفة النهاردة، اتمنى يكون نال اعجابكم، واتمنى اللي بيشوفني لاول مرة ما ينساش يعمل اللايك ويشترك في القناة ويفعل زر الجرس على الكل، واستنوني في فيديو وصفات كتير. السلام. ثانية واحدة.